السلام عليكم أعزائي. اليوم جبنا واحد الخبر اللي محزن، إنا إلى الله وإنا إليه راجعون، البقاء لله. وصلنا واحد الخبر ديال محمد شريف المغني ديال الشعبي، لقاو في الدار ديالو متوفي بسبب سكتة قلبية لقاه صاحبه. المهم احبابي، الغريب في الامر هو في الجنازة ديالو الغياب ديال بزاف ديال الفنانين، لانه مات في كازا. الجنازة غتخرج من هنا لفاس، المقبرة ديال فاس. الغياب ديال الفنانين كلشي استغرب ليه، لانه يعني فنان ديال الشعبي معروف، وقالوا لي غير في الفيسبوك والانستغرام كيقولوا بلي توفى ورحمة الله فنان شعبي، يعني حتى شي واحد ما مشى، مع انه ما عنده خلاف مع حتى شي واحد، محبوب الجماهير، محبوب عند الناس، ظريف، ديما فمو الكلمة الطيبة. ولكن كلشي لاحظ الغياب ديال الفنانين، بزاف ديال الفنانين كاينين غير الاقارب ديالو المقربين ديالو. الله يرحمه في الدار ويوسع عليه ضيقه القبور، كندعو ليه بالرحمة. الله يرحم الجميع المسلمين، هم السابقون وحنا اللاحقون. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وخبر جديد.